تحلية ال nougat والكراميل. في كسرونة نحط ربع كيسان حليب، علبة flan caramel ولا la vanille، زوج مغارف كبار فرينة، ولا حطيتو مايزينا حطو مغرفة ونص، مغرفة كبيرة سكر. نخلط المكونات ونحط الكسرونة على نار متوسطة مع التحريك حتى بداية الغليان. من بعد نزيد عطر الكراميل ولا عطر la vanille على حسب ال flan اللي حطيته. عمر les verrines، انا استعملت هادو اللي كانوا 6 ب20، دوك راهم 6 ب35 ألف. نخلي نعمر les verrines ونخلي ما نعمرهمش حتى للفوق باش نزيد الطبقة الثانية. نخلي التحلية تبرد وتتماسك فوق سطح العمل، من بعد ندخلها للثلاجة باش تبرد مليح. كي تبرد التحلية نحضر الطبقة الثانية، طبقة ال nougat. في كسرونة نحط كاس غير ربع سكر، نحطه يتكرمل على نار ضعيفة. كي يتكرمل نزيد له مغرفة صغيرة زبدة، 3 مغارف كبار حليب دافي، وراني نحرك. كي يذوب مليح السكر نزيد علبة flan caramel ونخلط مليح. من بعد نزيد فنجان تاع كاوكاو محمص ومرحي خشين. نتحصل على هاد القوام، nougat بهذا القوام. بالمغرفة نحط طبقة ال nougat فوق طبقة ال flan في كل verrine. نرجعهم للثلاجة باش تتماسك الطبقة الفوقانية. تحلية روعة شكلا ومذاقا، جربوها.